ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا حباني خير الناس برا ولا غروا ألم يك خير العالمين ولا شروا وقد جيته وهنا وشبلي وما جثى سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى فخاطبت محبوبي وكدت لقربه إخال لقاء خير الورى نلته صفوا فقلت وإني مغرق في وداده سلام على من يركب الطرف والقسوى توهمت أني قد مسست محمدا وآنقني جهرا وطاب لي المصوى صلاة على خير الخلائق مصطفى البرايا الذي قد حطم الظلم والبلوى سلام عليه من خديم متيم من أقصى بلاد الغرب للمصطفى المأوى عليك صلاة الله ثم سلامه حياتي لا تأثيم فيها ولا لغوا عليك صلاة الله ثم سلامه فحبي دواما للأمين ولا لهوا عليك صلاة الله ثم سلامه وتحفظ نسلي عن دلال وعن أغوى وودعته والدمع يجري صبابة على حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى وودعته واستودع الله عنده شهادة حق أرفض الشرك والأهواء وأشهد أن الله لا رب غيره وطه إمام المصطفى سند الأقوى فما شاقني ربع بعيد فراقه ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى وما برياض من جمال وخضرة وطيب هواء وهي في الرتبة القصوى فهل هي تسلي أنا أقيق وخندق وأحد وصلع أو أريس وما أروى وطاب مقامي بعد ذاك بمكة خلالي حطيم والمقام لنا أقوى حلالي سجود عند بابك خاشعا أسائل ربا جل شأن لنا أفوى أقبل يمنى الحق جل جلاله لأحظو الشبل المصطفى الهاشمي حظوا لزمزم للميزاب للحجر للصفا صفا لي أوقاتي بجهري والنجوى أردد ذكر الله لا شيء غيره أمامي وخلفي مثل من حقق المحوى وأسأله سترا وعفوا وتوبة وصونا وتوفيقا وصونا عن الأسوى وأسأله سترا وعفوا وتوبة وهديا وتوفيقا وصونا عن الأسوى ونيل قبول منه والفوز والرضا ورؤيته وسط الجنان كما أهوى وإن الذي قد رد طه لأمه وإن الذي رد الكليم لأمه سيرجع إبراهيم للمصطفى المأوى صلاة وتسليم على طه أحمد صلاة وتسليم على خير حاشمين صلاة وتسليم يفيض بها الجدوى على أحمد المختار أزكى صلاته صلاة وتسليم يفيض بها الجدوى عليهم على آل الكرام وصحبه صلاة وتسليم
يطيب به المسوى عليك صلاة الله ثم سلامه على كل حال لا أزال كميلا